خريطه التحالفات الاسلاميه شكلها ايه في الوضع؟ ده احنا كحزب النور لا نتحالف مع اي حزب ليس له مرجعيه اسلاميه. دي مبدا عندنا. طب الحريه والعداله هو برضه مرجعيه اسلاميه؟ اي حزب له مرجعيه اسلاميه. فرق بين التحالف والتنسيق، والكلام ده قلته تكرارا ومرارا. التحالف معناه ننزل في قائمه واحده. بالنسبه للحريه والعداله ده امر صعب، لان اثنين حزبين كبار وكل حزب يسعى لكل مقاعد في مجلس النواب، وقوه الحزب على قدر ما يحصده من مقاعد. زاد في اختلاف وجهات النظر في المنهج في طريقه الاصلاح. كما اننا لو نظرنا احنا لو حد قيمها ان احنا كمشروع اسلامي كلنا لو نزلوا في قيمتين منفصلتين هيبقى افيد، هيبقى العدد الاكثر. تكسير اصلا. الامر الثاني ان احنا لو ننزل في قيمه واحده في ناس ممكن بتحبنا بتكره الاخوان وهكذا، فيبقى هنضع الناخب في خيار صعب. ممكن ما يديش القيمه خالص. واحنا اعتقد كل التحالف في قيمه واحده ده صعب، يعني ان احنا مش هيكون في صالحنا ولا في صالح الحريه ولا سؤال في الدعوات اللي بتنادي باسقاط الرئيس من خلال حمله التمرد. لا، الكلام ده الدعوات هذه غير قانونيه وغير دستوريه. في طريق واحد فقط لتغيير الرئيس المنصوص عليه في الدستور واللي صوت عليه الشعب وصناديق الانتخابات. ننتظر. اما عمليه الامضاءات والكلام ده كله ليس له واقع لا قانوني ولا دستوري ولا يغير من الواقع شيئا، ولكن هي تعتبر كرساله للرئيس ان هو ممكن يعني يراجع حساباته ويبحث في سبب هذا الكم الكبير من الامضاءات. سيادتك حذرت في الخطبه بتاعت النهارده والجمعه، ودائما حزب النور وقيادات حزب النور والدعوه السلفيه بيحذروا المد الشيعي، بينما البعض الاخر يرى ان هذه مبالغات. لا يوجد. لا الامر ليس بهذه الخطوره. ليس مبالغات. وانا ضربت مثلا حزب الله بدا بجمعيه خيريه في لبنان، وكثير من الدول بداوا بالاعمال الاجتماعيه والسياسه، هذه السياسه الناعمه، وتغلغلوا في المجتمعات ولهم اساليب خبيثه، وهم عندهم نظام التقيه يظهرون خلاف ما يبطنون. وجودهم معنا والسماح لهم بالدخول في مصر المساله. ماذا يعني المد الشيعي في مصر بالنسبه لحضرتك من وجهه نظر حزب النور؟ جمع تقسيم للشعب المصري وشق صف الشعب المصري، ودي خطوره على النسيج الوطني، وهيؤدي الى ممكن احتراب اهلي وحرب اهليه بعد ذلك. في حاله شن الرئيس مرسي والقوات المسلحه شن حرب على الميليشيات المسلحه اللي هي المفترض انها جاديه في سيناء، موقف حزب النور؟ انا ارى ان الحل الاول لابد يكون مواجهه الفكر بالفكر والتفاوضات حتى لا يتورط الجيش في حرب